السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ جايين النهارده بنعمله طريقة المكرونة اللي هي بتتعمل في 10 دقايق. يلا بينا نشوف المقادير بتاعتنا ايه. معانا هنا زيتون، ومعانا جبنة موتزاريلا، ومعانا بسطرمة، ومعانا مكرونة، ومعانا هنا صلصة، ومعانا طماطم، ومعانا فلفل اخضر حراق، ومعانا فلفل الوان، ومعانا فلفل الوان. ويلا بينا نشوفوا الطريقة بتاعتنا ايه. دلوقتي يا جماعة احنا هنسلق المكرونة بتاعتنا نص سلقة وهرجع لكم تاني. يا جماعة المكرونة بتاعتي اتسلقت وهي فاضلها ثانية تتسلق وهشيلها من على النار. ودلوقتي يا جماعة انا حطيت شوية زيت في الحلة بتاعتي وهنزل عليهم الطماطم بتاعتي والفلفل الالوان، وهنزل الفلفل الحراق واهو. وانا كده نزلت الحاجات بتاعتي ومعايا هنا البسطرمه والزيتون الجبنه الموتزاريلا. المكونات بتاعتي هنا في الحله وهسيبهم يستريحوا شويه وهرجع لهم. دلوقتي يا جماعه انا ضفت المكونات اللي انا حطيتها ديت معلقتين صلصه وهشيلهم دلوقتي عشان احطهم على المكرونه وهرجع لكم. فضل المكرونه بس ماما قالت لي انك انت صغيره ومش هينفع تنزلي الحاجات اللي هي سخنه، فهي قالت لي هتنزلها وانا هرجع لكم وهتشوفوا شكلها بتاع المكرونه بتاعتنا. وانا هبتدي دلوقتي عشان انزل عليهم الجبنه بتاعتنا الموتزاريلا، ودلوقتي هجيبها وانزلها. دلوقتي يا جماعه اهي الجبنه الموتزاريلا وهحطها كده، وهحط الجبنه الموتزاريلا وهرجع لكم. حطيت الجبنه الموتزاريلا على المكرونه وهدخلها الفرن لمده ربع ساعه واستنوني على بال ما تجهز. المكرونه بتاعتنا اهي يا جماعه وده شكلها النهائي. ومعلش بقى انا اتلخبطت المره اللي فاتت، هي كانت 10 دقايق مش ربع ساعه. يلا بقى وسلام، اقابلكم في فيديو جديد.